السلام عليكم، مرحبا بكم البنات في قناتي. كالعادة اليوم جبتكم طريقه جديدة وهي كيفاش تخدمي la ouate تاع ال couette كما كتشوفي من غير ما تحصل لك في الدواسه، هي الرجل تاع الماشينه. كي نبداو نخيطو كما كتشوفي، شوفي كيفاش الدواسه تدخل في la ouate. وهذا الشيء يسبب مشكلة انه الخياطة تتوقف. شفتي كيفاش الطريقة سهلة، كيفاش نخدمها طريقة سهلة جدا، ودوكا نفهمكم فيها ان شاء الله. نجيبو هذا ال tube كما كتشوف، ال tube اللي نشربو به العصير، نجيبو اثنين tube، نشوف كيفاش. من بعد نقصوهم بالمقص، ناخذ الجهة الدايرة فيهم هكذا. شفتي كيفاش الاثنين نقصوهم، ناخذ هذاك الجزء فقط كما كتشوفي خيتي، ندخلوها في الدواسه، كل دواسه ندخلو فيها واحدة كما كتشوفي، كل دواسه نديرو فيها واحدة. طريقه سهلة، فكرة سهلة جدا. نرجع نخيطو. شوف تعجبكم الفكرة هذه ان شاء الله وتجربوها، يعني فكرة سهلة. هذه هي الطريقة السهلة لخياطة لوات. ومرحبا بكم في قناتي، واي استفسار اي سؤال اتركوه لي في التعليقات ان شاء الله، ونزيدكم ان شاء الله قريب معلومات وافكار جديدة على الخياطة وعن ابداعات ان شاء الله في مجال الخياطة كالعادة. واللي عنده استفسار عن الماكينات او اي شيء يتركوا لي في التعليقات، وشكرا.